السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أينما كنتم في كل مكان. النهاردة الدوري المصري على صفيح ساخن بدون جمهور وبدون طعم وبدون أي رائحة ورد ولا أي حاجة خالص. ثلاث فرق ثلاث فرق أو أربعة في الدوري المصري، منهم الأهلي المصري، الزمالك، الإسماعيلي، الاتحاد السكندري، يعني أسوان. ماشي، ادي خمس فرق، والمصري البورسعيدي. ادي ست فرق في الدوري اللي لهم جمهور. الاتحاد الكورة يستفيد كده؟ يعني يستفيد من الجمهور دون؟ لا، ما يستفيدش. يخلي دايما المباريات معقدة من غير جمهور ومن غير طعم ومن غير لون. وكل الكلام ده كل الكلام ده يعني الفرق اللي تحت عمالة تدي للنادي الأهلي الدوري في طبق فولاذ، في طبق بيقولوا له اتفضل يا عم الاهلي، احنا شيفات وانت الرئيس بتاعنا، وزي ما تقول لنا هنعمل. النهارده فيوتشر وسموحه، قلنا فيوتشر هتفوز، واذا كانت فازت فيوتشر النهارده هتتساوى مع النادي الاهلي في عدد النقاط. فازت؟ لا، ما فازتش. تتعادل مع سموحه. سبحان الله، دي الفرقه الفريق الثاني في الدوري. طيب بيراميدز فازت الماتش اللي فات وتأجل لها ماتش، ولسه بتأجل لمين؟ لبيراميدز ماتش. طيب الزمالك بركت. الاسماعيلي روج على الزمالك في الاسماعيليه في وسط جمهوره. احنا عاوزين الاستاد ينملي، اذا كان من الجماهير الزملكاويه او من الجماهير الاسماعيلويه او من اي جمهور للنادي الاهلي، الاتحاد السكندري، اللي هي الفرق الجماهيريه. نفتح الاستاد، ولازم يكون في امن، لازم يكون في امن عشان في ناس متضايقه، في ناس متضايقه، اولاد متضايقه. بلاش نشتم وبلاش نتكلم ونقول في ناس متضايقه. متضايقه ليه يا عم الحاج؟ يقول لك النادي الاهلي. يا عم طيب، هو انت زي النادي الاهلي؟ انت قد النادي الاهلي يعني؟ انت قد النادي الاهلي؟ غصب عن اي حد لازم يلعب النادي الاهلي في مكان في امن وامان، في اي استاد. الاهلي لو راح بورسعيد مش ينفع يلعب هنا. الاهلي لو راح الاسماعيليه بقول ما حدش الامن شايف كده. انت هتتدخل يا غندوري، هتتدخل في الامن؟ انت هتتدخل في الامن؟ ولسه برضك موضوع كهرباء واكل راسه، مش عارف ايه السبب. المهم سيبوكم من الكهرباء وغيره. الظروف، كل الظروف في الدوري المصري بتحط الدوري السنه دي على طبق من ذهب للنادي الاهلي، بتقول له اتفضل يا عم الحاج، احنا الدرع اهو مش عايزين. انت الكبير، انت اللي دماغك حلوه، انت الباشا، انت الاسطوره، انت المعلم، فخد الدوري اهو. مش عاوزينه يا عم، خد الكاس اتفضل. احنا بنجيب لك الكاس. فيوتشر تتعادل وما بيلعبش 5 مباريات متاجلين من النادي الاهلي. تتخيلوا 5 مباريات ما لعبش الا 21 مباراه، واحنا في الجوله 28. ماشي. و5 مباريات متأجلين للنادي الأهلي في الدوري المصري. تخيلوا يعني لو خد 3 دي ال5 مباريات دول مكسب، تتخيلوا هيبقى فرق بينه وبين الرابع قام. إذا الرابع بقى الرابع، تخيلوا كده. يعني النادي الأهلي خلاص، خلاص يا عم كولر، أنت بقى تعمل إيه؟ أنت تاخد ال5 مباريات دي، وهيتفضل لك كم مباراة في الدوري؟ 6 ولا 7 تانيين. العب بقى بالناشئين، خلاص انت خدت الدوري. العب بقى، جيب ناس، طلع ناس من تحت، طلع لاعب اللي ما بيلعبوش،
شوف بقى، اتفرج بقى على لعيبتك بقى، واعمل تقسيمات جديده، اعمل خطط جديده، اعمل اللي انت نفسك تعمله. بس يوم 4 او يوم 11 ان شاء الله في صن داونز. وبالنسبه صن داونز بعتت جواب للاتحاد الافريقي عشان يلعبوا ماتش العوده، الماتش النهائي في صن داونز، لان الماتش الذهاب هيكون فين؟ هيكون في القاهره. الشوط الاول هيكون في القاهره. لو صن داونز وصلت الماتش النهائي ان شاء الله الوداد يعمل معاها ماتش ويطلعها، واذا ما طلعهاش احنا مستنيينها. فيعمل ايه بقى صن داونز؟ عاوز يلعب الماتش النهائي الساعه 4 العصر. فطلع تسريب كده من الاتحاد الافريقي من تحت، عضو من الاتحاد الافريقي قال انسوا دي بطوله، دي نهائي البطوله ولازم يكون فيها دعايه. طيب مين اللي هيتفرج على المباراه دي؟ كم دوله هتتفرج على المباراه الساعه 4 العصر؟ لكن لما الماتش يلتعب الساعه 8 او الساعه 9 هتزيد الاعداد، هتزيد المشاهدات. دي بطوله وانا عاوز اسوقها، عاوز اعمل قيمه تسويقيه للبطوله نفسها، للنهائي نفسه. لما الكاس يتسلم سواء كان لصن داونز او للاهلي، ان شاء الله يكون للاهلي، هي مستفاده. ايه الاستفاده بتاعتها؟ هي عاوزه تعمل قيمه تسويقيه للبطوله، وعاوزه الاكثر اعداد من المشاهدات في العالم الوطني كله يتفرج عليها، وفي افريقيا يتفرج عليها، وبره كمان. فانسى يا سان داونز الساعه 4 العصر، وانت اصلا كده كده بتلعب في الدوري عندك الساعه 8 في التوقيت دي. بتجيب اللعيبه او اي فرقه افريقيه من الوطن العربي بالذات، من الدول العربيه، تلعبها الساعه 7 والساعه 8، الساعه 7 الساعه 4 والساعه 3 العصر. ليه؟ علشان الحر، عشان هم عارفين مش بيلعبوا في الاجواء دي، مش بيلعبوا في الوقت ده. لكن احنا في الدوري المصري الساعه بتبدا المباريات الساعه 4 العصر لغايه الساعه 10 بالليل او 12 بالليل. فدي توقيتنا احنا. فانت بقى ارحم ابوني، ارحم ابونا، بطل تدفيس من تحت لتحت. المهم عشان ما اطولش عليكم، دي كان كل الموضوع النهارده. وان شاء الله زي ما انتم شايفين الدنيا كلها بتحط وتصب في حجر النادي الاهلي في الدوري وفي افريقيا. اولها طاهر الطاهر، ده فرصه للاهلي بسم الله ما شاء الله، وافريقيا والاهلي خلاص وصل للنهائي ان شاء الله. والدوري المصري فيوتشر بتتعادل مع سموحه 1-1، الزمالك بيخسر من الاسماعيلي 2-1. يعني ان شاء الله ان شاء الله الدوري للاهلي السنه دي، وافريقيا للاهلي السنه دي، وكاس السوبر للاهلي السنه دي، وكاس السوبر الافريقي للاهلي السنه دي. وان شاء الله عام من البطولات وعام من المتعه الكرويه للنادي الاهلي، والمتعه الجماهيريه والانبساط الجماهيري للنادي الاهلي. قبل ما نقول اي حاجه ونخلص الفيديو على خير، حاول تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. ولو تتفرج على الفيسبوك اعمل متابعه لقناتي واعمل اعجاب علشان يشجعنا. مع الف سلامه.